شاء الله عاقلة الصراحة. يعني. بس انت عاقلة يعني. ذلك كمان عاقلة. ايوه، ما شاء الله. شكرا. عشان انا ما سمعتيني، قلت كأن اول ما دخلت معاك ما قلت صوتك صوت داريا. انا قلت اول ما دخلت، قلت صوتها نفس صوت يمكن داريا. أنا ما سمعت. يمكن ما سمعتي. صح. يلا، عندكم رابع؟ دقيقة، نجيب الرابع، ثواني بس. شوف. قبل شوي كان سلطان خالد موجود، وينها؟ داريا مش في list يمكن. يا اخوان، شوفونا اخر سلطان خالد. يقولون صوتك حلو. أني مو كتير يعني، هيك يعني أغني في ال live. والله نفس الصوت. أنت حلو، أنت غنية. ايه، تغني. والله. ميثا. انت اللي حلوه. قلبي. والله نفس الصوت حياتي. لحظة، نجيب حنوش. لا اخي، ليش يعلق؟ دقيقة، خلينا نجيب حنوش، ثواني. تمام. ماكو والله. إيه، كنا نريد نطلع، خلينا نشوف كريم. ما دا اقدر اطلب، ليش؟ دقيقة يعني شوف. لحظة، دا يجي عندك بس لا توافقون شيء، بس نشوف ليش ما دا يقبل. تبغى كريم؟ عندك كريم؟ جيبي كريم. نبى مستوى جولة نارية. نارية، لا شلون بعد؟ إلى الفضاء. اكيد، اصلا احنا طالعين بالفضاء بلا شيء. ويش؟ قلت لك اصلا طالعين للفضاء، ايش بيك؟ طبعا، نحن اصلا طلعنا من الفضاء والحين بنطلع ونتلاقى بعد 6 شهور. الله، ما شاء الله. انتوا تبعتون على حدا guest يقول. لا والله، هذه ام مجيد، كان ام ياسمين، الحين ام مجيد. ليش ما اقدر ارسل اني؟ شنو السالفة؟ والله هذه واحدة اسمها ام مجيد. شو اسمه؟ سوي سوي الحين بسرعه، سوي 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 بسرعه. ما دا اقدر ارسل، ليش؟ يجي guest ات. يجي guest ات لكم، صح؟ اي انا مو والله. عندي. بس لحظه، لا توافقون شيء، بس خلينا نشوف. ناصر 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 مين guys؟ ناصر ما فاتح بث. ليش 6 شهور؟ لان سلطان النيادي ان شاء الله راح يرجع بعد 6 شهور. دقيقة دقيقة. ايش فيكم guys؟ ما تشوفون الاخبار؟ ما عندكم ثقافة؟ انا ما دا اقدر ارسل والله فيكم؟ العظيم، لين دا يجيكم guest ات ما دا اقدر ارسل. هذه ام مجيد، ام مجيد. ام مجيد. بفصل عليها، بدخلها، بفصل عليها. ايه، لحظة، كريم كريم ترفضني، ايش فيك كريم؟ عجب عجب. ام مجيد كريم يرسل، صح؟ دخل guest. ايوه، ام مجيد. مشكلة. مشكلة يا عمار، ما اقدر افصل عليها، بعدين بيحطوا لي بكره explore وبيحطوا لي ميثا تطرد ام مجيد ويخلون موسيقى حزينة. حشمنا. لا، يا ليت اغنية حزينة، بيحطون من هو حشمنا من هنا يا عارفة الفيلم. نقاطع ميثا. نقاطع. ميثا تتكبر على الناس. إيه. كسر الخواطر، لماذا؟ حفظتهم، شفتوا كيف؟ ما يصير نبعت guest. طيب، انا انزل، انتوا تلعبون مع بعض. ميثا تكسر بخواطر مجيد. لا لا يا دمت، لا، لحظة. مو نحسن نبعت guest. ما هو كلهم ورا شو اسمه. يا جماعة، روحي عند أم مجيد، قولوا لها ارحمينا. واخيرا. حنوش، يا حنوش، ارحبي. هلا هلا حنوشة. ميثا. علقت. هلا والله. حيل. هلو دميت، هلو عمار، شلونك؟ هلا وحنوش. اخباركم؟ عساكم طيبين؟ حنوش. طيبين. بخير يا ميثا. مان خير. داخله بمستوى قوي وامور وفضاء ودنيا خربانة. اويلي يمه. اكو شو اسمه لو لا يعني ندخل حرب؟ شكو؟ ماكو ماكو عيني، أنا ما عندي مستوى هسه. لا انت قلتي فضاء مدري ايش قلتي والله. متحدين نقف، متفرقين نسقط. القوة القوة، لا بارك الله في الضعف. هذا شعر؟ احنا نكبس يلا. لا. يلا. نقول هذا شعر. لا تجيب. تعال يلا. يلا. هسه اني متحدون نقف. وندمت. هسه انتم كبسوا وشيروا ال live. والله عدمت تكبيس قوي ما شاء الله. ما شاء الله. guys، تكبيس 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 تكبيس. متحدين نقف. في البرنامج. اقوى جيش عمار كوكي بالبرنامج. كلكم نسقط. قلوب ابيض وجيش ياهو في الدرب، ياهو في الدرب. يا ربع ما نخسر. تكبيس. تكبيس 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 تكبيس. طالعين الفضاء يا جماعه. الى احنا راح نحضر محمية كحيلان حاليا، ان شاء الله توصل. دمت. بس نفس بعض. دمت. هل شكرا. سنرى ياهو؟ هل سنرى ياهو؟ شكرا. ما فهم. ال double يا عيال. يا ربع، نكبس يا ربع ما نفتح نخسر. ال double. من وين أنا يستحضر music هذا؟ نستحضر. ايه game هذا موسيقى. نستحضر game. ارواح التنانين الان. guys، بحطكم mute ولا يلا. شو؟ جون سنو. كيفك ميثا؟ لا تحطي لنا mute. ياهو ياهو ياهو. ال double يا عيال، ال double يا ياهو في الطريق. خش 61 وردة. انت القلب يسمعك ساعات الوداع، ساعات الوداع، ساعات الوداع. داري القلب. double double، كفو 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 كفو. بس شافك اشتاق، بس شافك اشتاق. ال double ال double ال double. يسلاك ساعات الوداع. ساعات الوداع. ساعات الوداع، داري القلب. GA يا GA يا GA. بس شافك اشتاق. من شاف، لا لا القلب مال. guys، مو جولة guys. الحمد لله، الحمد لله يا رب العالمين، الحمد لله اني ما دخلت بروحي. ال score. اسمح ظروفك شلون. خيبه، ليش راح ال double بسرعه؟ شلون انساك. GA يا GA، والله شكرا شكرا شكرا. الحمد لله انه رباعي، الحمد لله انه رباعي. وخلود عد حنوش عند خلود. لا، ايه عندنا خلود اثنين. فهمنا نحن. صار ال score guys، مين يقدر؟ guys، مين يقدر؟ عمار، انا اسفه، انطيتك mute. انت بسوي mute. guys، منو نزلوا يقدر؟ الفيديو باكر وسووه ترند، حنوش تسوي mute العمار وتعلق علي. اسفه. ال double ليش راح بسرعه؟ انقطعوا عنها، لا حد يدخل ببثها انها خاينة. كنت قاعده احفز اللي عندي على موسيقى Game of Thrones. رحنا رحنا رحنا. ايش راح اقول؟ حنوش رحنا كفو. وطلعنا. خلود شكرا. حيا الله وجهك يا خلود. في الشاشة انتو تمام عادي. حلو، ما في. هوب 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 هوب. ميثا. ها، هلا والله. عيوني، انا فكرت انت مسويه. الله، تنانينك يا خلود، تنانينك. انا فكرت مسويه mute والله. لا لا، اسمع. الله خلود، شكرا والله اللي طيب. ما تقصر. يا بعد عيني ونظر عيني يا خلود. يعني. كذا ما جاء. قلبي قلبي قلبي. هادي هادي. wow، 6 مليون تكبيس، كيف كلكم؟ هوب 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 يا خلود، هوب هوب. هل راح ناخذ الجولة؟ هل سناخذ الجولة؟ اخر الثواني. اخر ثواني يا عيال. يعني لو كلكم. هل سنقول نعم؟ لا لا لا. خلود يا خلود. هوب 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 يا خلود، هوب هوب. ارحب ترحب المطر. ارحب والله، شكرا شكرا والله. نظر عيني بيض الله. شكرا خلود، ومرة شكراً ثانية شكرا للداعمين. خلود اللي عد خلود اللي عد حنوش. بيض الله. شكراً للداعمين. مجمنا يا بعد حي. شكرا جزيلا. جيش المكبسين. ما قصرتوا والله جميعا، والله حب عيني كبير. نظر عيني. والله شكرا شكرا والله العظيم. والله برافو. خلود قلوب الكل. شكرا عيني جزيلا. ونظر عيني، مشكورين بيض الله الجولة وجهكم. الثانية. من جولة لو جولتين قلنا. لا، جولة واحدة. صباح الخير عمار، نحن من متى نلعب جولة واحدة؟ جولة واحدة. نور. والله كنا نلعب جولتين. جولتين. جولة واحدة. البارحة أنا فزت على عمار قال لا جولتين يا ميثا. صدق؟ لا كذب. جولة واحدة، جولة واحدة. كذب. جولتين. لا لا صح، احنا نلعب جولتين دائما. مشكلة هاي، مشكلة شو اسمه يعني. بس دقيقة بروح. انزين اسمعوا. والله يا اخوان ما ادري. بروح اكلم الداعمين لحظة شوي، اقصد بروح بيت. بروح ليش كنسلتوا الجولة؟ انا لازم انزل. وين حنوش؟ يا معود، جولة واحدة كلش كافي. والله انا بس مشكلة هم يريدون جولتين والله العظيم. guys دقيقة بروح البيت الثاني. والله مش انا قلت. نشبس يا عيال، نشبس. معنا قصتك حيلان. لا لا، خلصت القصة كلها، حكينا حتى عن نهاية كحيلانو. عمار ما تغني لنا أغنية؟ لا والله معنا انا قدامنا 4 دقائق. يا ريت والله، بس انا لانه باكر عندي تسجيل. ايوه. حلوش انت غني. انا أغنية صوتي مو جديدة. حلو. طيب قولي شعر. مو حتى الشعر يتعب مثلا. الشعر والله كل الاشعار قلته والله. حتى الشعر قلته كلهن. ماكو الشعر كله حكيته، يحتاج أي شعر اجيب شيء فاتح؟ جديد. من اي ساعة فاتح عمار؟ اني من ساعة. صدق والله؟ اي والله. احنا اي ساعة فتحنا يا عيال؟ كبس الشيشة كبس. صار لنا 3 ساعات. بردات بردات على ال double. 3 ساعات واحنا فاتحين. ساعتين. ال double يا عيال، ال double. Guys ال double ال double ال double. دبولي دبولي دبولي. كلك. والله يا شكرا، جماعة اقسم والله بالله لو شكرا. تعرفون ان ال double. برداتكم بردات. والها لا لا لا، عمار لا تغني، لا معود. قاعد البث ما تقدر اذا ما تغني. Guys نقدر ولا لا؟ نقدر ولا لا؟ ال double. ال double يا جماعة، نقدر ولا لا؟ قسم بالله المشكلة تعرفون ظهري عادي بس ريولي. ال double صوتك راح ليش؟ هوب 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 خلود، هوب هوب. خلود يا خلود. خلود يا خلود. هذول الخلود ايش يسوون؟ شكرا كلكم. خلود يا خلود. اي والله، والله شكرا يا خلود، لب عينك والله ما تقصرين والله، وافيه بيض الله وجهك. Bad boy. الله يسعدك والله الله العظيم. وجهك يا خلود يا عيني. وجيش التكبيس والله ما تقصرون حبايب قلبي، والكومنتات الحلوة، حب كبير لكم والله. عيني ونظر عيني يا خلود، يا بعد عيني يا خلود. صح اكيد يا هوب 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 يا والله خلود. صح. هوب هوب. شنو هو الصح دمت؟ Comment. Okay. ايش صوتي عالي اسيل؟ شنو عالي؟ Guys. حلو حلو الصوت. سولفوا guys. صوتي انا عالي بالبيت. لا لا لا، ابد. مزبوط. لا، okay صوت. Thank you. يلا حنوش. خلود، يا خلود، يا بعد عيني يا خلود. بعدين تفهمني غلط، بعدين يقول لي. تكون بجيب لي شيء شي احط ريول الحين، قسم بالله. يلا نسولف. تمام. بما ان احنا رايحين نلقم، ايش رايكم؟ اخر الثواني. نتلكم نتلكم. دقيقة عادي. إيش رأيكم؟ ارحب يا حسحس، منور. ايش رايكم نتكلم عن موضوع؟ اي موضوع نتكلم؟ انا حاضر والله. شنو؟ نعناع. اي موضوع؟ نعناع. شنو؟ نعناع. نعناع. ايه، نعناع. شلون؟ Okay. يعني فوائد النعناع. Okay، شنو فوائدها؟ شنو فوائدها؟ انا اسالكم شو فوائد النعناع؟ شنو نعناع. فوائدها؟ حلو. شنو فوائد النعناع؟ Comment. ريحته حلو. صح. لا. لا لا، شو ريحته حلوه؟ كل ريحته حلوه، بس لا، فوائد النعناع. لا، بقدونس مو ريحته حلوة. بلا، البقدونس ريحته حلوه. لا، أنا مو أحب. فوائد النعناع. فوائد مهدئ النعناع يهدي الاعصاب. صح. يخفف الانتفاخ. صحيح. مفيد للامعاء والمعده. صح بعد، صح. يقوي الذاكره، ينزل الضغط. يعملون منه علك. بعد صح. حلو. دمت قالت صحيح، قالت يعملون بيها علكه. دمت، الحكم الاول. شنو؟ ميثا، الحكم الاول. من حنوش وعمار. شنو؟ ها؟ عندي حصانه من حنوش وعمار. والله عندك حصانه؟ لا. إيه، بس قولي اذا عندك حصانه خلاص. ايوه، امس. ابشر، عندك حصانه. طبعا. خلاص. انا راح احكم أبشر. على دمت. عنده حصانه يا دمت. اخوان. نعم. تذكرت قبل يومين كان. لا دمت، ميثا، الحكم حتى لو الأول. هاي ما نحكم عليها. الله اذا يسلمك. نحكم مثلا، خلينا تغني لنا اغنية بس. لا لا عمار، ما اقدر اغني. حتى لو كان حكم تقولين شعر. هسه اني قلبي فقعان. فقعان. الله. سلامات. ايه. نفس سلامات. الفقع. ايه. الله. ودي، لحظة دقيقه، تبون شعر صح؟ انا يلا شعر. إيه، شعر. دمت دمت، غني دمت. حكي تاني. هسه اني ايه. بس تغنين. قلبي فقعان. ايه. ايه. من الفقع، نفس الفقع. الله. وين تحصل الفقع؟ وين؟ تحصله في قلبي. الله. وجعان قلبي وجعان. ايوه. ايوه. من كثر الجوع وجعان. الله. هسه اني بيتي والهان. الله الله الله. الله الله يا ميثا. وسلامتكم، شكرا. صح لسانك والله والله. يلا. يعني دمت. إبداع. غني دمت. دمت، سمعينا اغنيه. دمت، غني. أغني شنو؟ كيفك؟ خلود حبيبتي، شكرا والله، الله يسعدك، الله يسعدك يا حبيبتي. دمت، غني. تمام. طلعت شاعرة. ها خلود، اكيد خلود تحب الشعر. حبة الشعر باكر مالتك. راح احفظ اشعار عشان خلود كل مرة تدخلين عندي ال live وانا اشعر. الله. الحين عرفت نقطة ضعفك يا خلود. الشعر. الشعر. الشعر يقول يا خلود. ايه. الشعب كله راح يشعر. انا أكتب. خلود باكر guys، اصلا يا خلود انت ما تعرفين، انا عندي كتاب. بعد. بالله. ديوان شعر. اصلا هي كان عنده امسيه، بس هي ما ادري، ما اعرف ليش. ايوه، ما تعرفين، انا كنت والله رايحة. لا، ليش؟ كان رايحة بس عندها ظروف، ما راحت الامسيه مالتها. انا ترى يسموني الشاعره بالكتاب. إيه؟ بالمنطقة شو يسموك؟ الشاعره بالكتاب، يعني انا بالكتاب. انسانه اشعر ولازم الكتاب يعني بإيدي. يكون موجود يمك. نعم. إيه. اصلا انا كانوا يسموني في المدرسة الشاعره الخلابه. ما شاء الله. ما شاء الله. وش اللحن هذا؟ كأنه بنطير الفضاء. انت مشغلته. لا، انا مشغلته، هذا مال موسيقى game. game. game يا game. game game، اي والله. اكو تنانين هنا عمار. ها؟ حلوش، عطينا. تنانين هنا. والله صدق. ايه. والله تدللين من عيوني، اكو تنانين يمنا. والله عيني ونظر عيني. تنانين عيني شنو؟ ونظر عيني، تنانين موجودة بالبرنامج. شكرا، الله يسعدك. شنو هو تنانين؟ خلود. داعم تنانين. خلود. ها، ايه. داعم. تنين، ايه. هذا سوي له block. بس مو هذا، منو يسوي block؟ يلا. أنا ماني فاهمة. يقول لا يا قلب لا تشره عليه ولا متى غيره. اي. يغيب براحته، خله يروح بعالم النسيان. كفاك تدور أعذار الغيابة، فضها سيرة. تماديت بغلاك ومن تمادى بالغلا خسران. أبد ما فيه بالدنيا بشر يستاهلك غيره. يغيب ولا رجع، ما كن كل العاشق الولهان. أنا ما أقول لا، ما أقول ما أنت بشايف خيره، ولا مالي بقايل صاحبك وافي ولا خوان. يقولون القمر لا غاب يضويله على دير، وأنا أقول حبيب غاب يضويله على خلا. عيني ونظر عيني. الله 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 الله. واني يا حبيبتي. يا عيني ونظر عيني، ميثم فدوى قلبك حبيبتي. الله الله عليك. يلا عيوني. يا هلا والله حنوش ميثا دمت. سعيد ميثا. يلا، دميت نشوفكم على عمار. خير. موفقين يا مع عيوني. السلامة. الله وياكم. bye. يا هلا والله. هلا والله. bye. bye. فيصل، فيصل، والله انا احس.